كابوك كابوك. ريحنا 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 سكنك. القاضي كابوك. انا امين اش. انا فين ماكش كنت معاك. اخويا الحمد لله اللي نهار كبير هذا، شفنا الدراري خوتنا صراحة، بادره طيبة هذه، انني كاين شي دراري هنا ما شفناهمش 15 16 سنة. والله العظيم. فهذه بادره طيبة الحمد لله، ونتمناو تكون هذه هي البداية ديال الانطلاقة ديال هذا المنتخب هذا اللي الصراحة ما خداش حقه، وكما تنقولوا ما تنصفناش كلاعبين. نتمناو اننا نتنصفوا ك des entraîneurs، ك des ex-joueurs، ونتمناو انه ان شاء الله تكون هذه البدايه. وكاين شي لاعبين ما قدروش انهم يجيو، كنوجهوا لهم تحيه، وان شاء الله كنوعدوا الجميع اننا ان شاء الله ال groupe غادي يتجمع ونكونوا نشكلوا واحد القوة ان شاء الله باش نكونوا حاضرين ان شاء الله، لا مع المنتخب الكبير لا مع المنتخب الاولمبي، باش نكونوا ان شاء الله كنساندوا في المنتخب الوطني المغربي في جميع التظاهرات ان شاء الله. وهذه غير بدايه، وشكرا على الناس كاع اللي وقفوا على التظاهرة، على السي فوزي القجاع، على السي فتحي جمال، للدراري اللي شرفونا بالحضور ديالهم، وبطبيعة الحال الصحافة اللي ديما معنا وديما مورا ظهرنا، وكنشكروا الجميع ورمضان كريم. اول حاجة السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد على جميع المغاربة بالصحة والسلامة. كما تشوف هذه البادرة تتبقى بادره طيبة، تنشكر الناس اللي صاروا على هذه البادرة، يعني باش الاصدقاء ديالك شي 16 عام ولا 18 عام ما شفتيهمش راه ماشي سهلة. الحمد لله لقيناهم بخير ولا خير. كاين الدراري اللي ما جاوش يعني تيتعذروا على حساب الخدمة ولا شي حاجة، فتتمنى من الله في هذه البادرة تبقى تكون ديما، ماشي سنين عا باش تبان، سيمانه يومين عام، المهم خاص تبقى ديما. وتتمنى التوفيق لجميع الدراري والله يسهل اي واحد، ورمضان مبارك سعيد. كنشكر هذا الجيل الذهبي وكنشكر هاد الزملاء الصحفيين والتقنيين، كنشكركم بزاف اللي كنتم مساهمين في هذا الجمع اللي جمعونا من شي 20 عام ما تجمعنا، والحمد لله داز واحد النهار جميل وبمساعده الزملاء الصحفيين وجميع التقنيين وسعيد وامين، وشكرا شكرا وعيد مبارك سعيد ان شاء الله.